كتير منيح، هالشي حلو، خليه يقلق. موعدك أنت وتارا مسؤوليتي أنا، رجاءً ما تتدخل بأي شيء، okay؟ نادر ابني، إحنا رايحين عشان نصلي، ومش مهم وين ننام. رشا قاعدة بالبيت ودايماً بتبكي، الوضع كتير صعب، بدنا منكم تساعدونا. الليلة لسه ما خلصت وهي لسه بأولها. سالي وشامان. رايا، شو عم يصير؟ عم يشوف إذا سالي وشامان مناسبين لبعض ولا لا. عم تكذبي علي ولا على حالك؟